okay يا بنات ويا شب، هلا فقرة العيديات وفي عندكم هالظروف. تمام. so واحد فيه 2000 وواحد فيه بس 100، وفي ظروف فيها 1000، فيها 500 وهيك، انتم وحظكم. ماشي؟ رح احكي شيء، رح احكي شيء. شو؟ انا بامن بحظي. okay. حظي كثير حلو. خلي جلال اول واحد يختار يا جماعة. اختاروا كلكم، اتركوا لي اخر صف. okay. اذا بيطلع لك 2000 بتقسمهم. so يلا جاهزين؟ مين بده يختار اول شيء؟ okay خربط خربطي خربطي نارين. okay. يلا رح ازتهم. لا لا مو عدل، مو عدل، اذا هيك لازم نختار. لا بختار بالحز. اختار بالحز، رح ازتهم وعدوا. okay. يلا. فورا. على طول يعني. okay. يلا. جاهزين؟ يلا واحد. بسرعة. فورا. على طول يعني. okay. يلا. جاهزين؟ يلا واحد. بسرعة. okay يلا يلا استنى، اول شيء بالدور. لا لا استنوا استنوا بالدور، لا تفتحوا كلكم، لا ثواني بالدور بالدور بالدور. انا اخترت اخر خليتهم يختاروا. اسمعوا. لا لا مو فاضي مو فاضي. خليتهم يختاروا. إيه. صفي ليكو هون. تمام. في اثنين. طب انا طلعوا. أفتح اول واحد شوف حظي. يلا افتح اول واحد. يلا. okay guys جلال اول واحد. على الارض، انا اخترت اللي وقع علي. بسم الله. يلا جلال. فاضي ما انا متأكدة. لا لا مو فاضي، عدوا. استنوا. استنوا. ان شاء الله 100، ان شاء الله 100. ايوه. يلا جلال. اوه قديش؟ 1500 ابو الجيد، مبروك. okay جلال safe. يلا ثواني مين بلش؟ شيرين. شيرين. ليش؟ لانه جيت ورا جلال. طيب يلا ثواني مجد، مجد عم تقول ظرفه فاضي بس ما قصده فاضي. لا. حظي حلو. 1500. الله يا رينارا. okay واحد منكم فيه ظرف معه 100. لا لا انا 2000، انا ال 2000. جلال 1000. انا ال 2000. انا ال 2000. الله okay جلال اخذ جائزة كبرى. انا انا انا. يلا شيرين. خليتهم يختاروا كلهم وظرفي وقع على الارض، قلت هذا حظي. انا المسكينة. قديش؟ 1500. okay واحد منكم انتم ثلاثة. انا فيني افتح؟ يلا ام السوس. علينا يتقسم. انا اوه اوه ام السوس 1000. okay شهد ونارين no. بدنا نروق شو؟ okay ثواني لحظة، واحد لحظة، واحد منكم ظرفة فيه بس 100 انا والثاني فيه 1000 يا 1500 ما بعرف. انا 100. اشوف. اشوف يلا. انا 100. بعرف. يلا نارين. خلص اللي رح أفتح. يلا، يلا. رح افتح، لا تفتح. يلا okay مع نارين. بعض مع بعض يلا. 100. oh no نارو قديش هاد؟ نارو no قد ما كانت متحمسة. bro no. صارت ازنجل وحده اخذت من الكل. لا bro حظك حلو، انت حلو كلك بتجنن خلص. okay مين جائزة الكبرى ابو الجيج؟